قل بعد ما اشوفها صفه تخليني على حيره على حيره وتاخذني على مدى معاناتي ولاقتها لقاها في ممراتي ساهمني وصل سيره وراودها مثل عرق النبت فيني على يدها تشلها القلب من عرشه ولا تحسب بتاثيره تشلها القلب من عرشه ولا تحسب بتاثيره ولا تدري خفوقي في مشاعرها تبي ودها واعجابي جرى فيها ولا عارف بتفسيره مثل موج على ارقى شواطيها وهي سدها معانيها على شعري واذا طافت تقل طيره تهز الغصن لا مره تسهمني على ردها وعيني في مفاتنها وعاينها بكل غيره وحيرها ليا صدها تلاقيني على صدها وطرفاها على فكري وكل ما حان تقديره يشد دخان في جوفي واحساسي جبرتها وهدمها عواطف من ملذاتي على سيره وهدمها عواطف من ملذاتي على سيره وجيها في قصيده من مشاعر ما بها ضدها غزل ما زال في بالي قاصدها بتمريره ثمن من شاف حنطتها تعاكسها على خدها غزل ما زال في بالي قاصدها بتمريره ثمن من شاف حنطتها تعاكسها على خدها برالتها على قدره غزل شاعر بتمريره براءتها على قدره غزت شاعر تبريره وانا منها سلام بالنا لدين الفاع من عدها كمل فيها بدر ذوقي وبضويها بكل ديره تطالعني وانا عالي سماها فوق من حدها حكايتها قطاع عسلي دعيت الله على حيره يقربها وهي معها على يومي قبلتها.